وحشتوني كتير كتير كتير. انا بحبكم قوي. هناخد النهارده، عارفين ايه اقول لكم؟ هناخد النهارده الحالة الثالثة من لونج A. تعالوا نشوفها. letter A beside Y هننطقهم A، وفي الغالب بتيجي في آخر الكلمة في الغالب. تعالوا نشوف ننطقهم مع بعض. day day say pay bay lay clay hay tray may stay bay day tray say. Goodbye.